فيني الله يحفظك اخويا بلال. Des conseils pour le prise en parole en public السي امين؟ Le جبهه. Alors نعطيك نصائح اخويا، c'est la جبهه، غتكون عندك الجبهه. You have to build that جبهه power. خويا، انا نعطيك نصائح انطلاقا من الممارسه. انا ما قريت هاد ال prise en parole en public، ما قريتها ما توزع. انا واحد الانسان اللي هو حشومي، واحد الانسان اللي ما كانش اجتماعي، يعني مثلا انا ما عنديش صحاب، فهمتيني؟ يعني واحد الانسان اللي ما عندوش contact. طبيعة الحال اول مرة كان عندي ال prise en parole، كان هذا يمكن نقولها اول مره نهضر في شي conférence في حياتي. هضرت في l'ENSAO ديال وجده، كانوا عيطوا لي، كانت هذه اول مرة غنهز ميكروفون وغندوي. طبيعة الحال ما كنتش مرتاح، وبطبيعة الحال كنت perturbé وبزاف الحوايج، ولكن اخويا c'est la جبهه، voilà، هو مقصح هو الجبهة tout simplement. واخا شقيتها، ما فهمتي، باقي انسان متوتر، ولكن واحد شوية بديت كنخدم على راسي شي شويه، يعني وليت كنحاول انني نهضر قدام الدار، نهضر قدام اصحابي وقدام، فهمتي؟ حاول انك اخويا ياسين، هادشي غادي نقولوا لك راه ماشي انا، هادشي غنقول لك اللي كنسمع الناس اللي كيدويو. حاول انك تشارك في des événements، انك هذا باش انك تقدر انك تولي عندك هذيك دير المسرح. هذه هي الهضرة اللي تيقولوا الخبراء، تيقول لك دير المسرح، دير هذا باش انك تقدر انك تولي. Mais انا اخويا شديت الميكروفون، خاص ما سوقتش، فهمتي؟ تلاشيت راسي وصافي، وبقيت هكا صافي، وليت تنقدر نهضر بشكل عادي. اي نعم اخويا ياسين، ما غاديش في الاول تكون كتهضر مزيان وهذا، ولكن كتخدم على راسك. حاول اخويا مثلا ملي تكون كتهضر اول مرة غتهضر، شي واحد يصورك فيديو، شوف راسك في ذاك الفيديو، شوف الحويجات اللي ما كانش عليك ديرهم، وهكا باش انك تحاول تقاد راسك. هادشي هاد النصائح انا تنقول لك ماشي خبير، انا ماشي خبير في هاد اللعيبات، راه كاين هذوك الخبراء تيديروا هاد انا تنقول لك انا اش درت، فهمتي؟ وتيسرات ليا، شوف انت تصدق ليك ولا ما.